تعالوا نروح مع بعض كده. احنا دايما بنقول التخان مالهم، التخان مبسوطين، ما التخان مش عارفه ايه. تخيل ان انت بتبقى متضايق، لكن الاعجب من كده ان الناس عارفه انك متضايق. تعالوا نروح نشوف مع بعض. نفسك لما وزنك بيزيد في فترات بتحسي ان عندك نوع من النقص او حاسه بعدم ثقه بالنفس عن الناس التانية؟ الى حد ما بتحسي بايه؟ بحس كده ان انا مكتئبه، يعني ان انا يعني ببقى حاسه يعني غير في عيون الناس بقى، بحس ان انا ببقى عايزه ابقى حلوه في عينيا انا قبل عيون الناس يعني. الاكتئاب ده بيخليكي تنعكس، يعني بينعكس على معاملتك للناس، بيغيرك؟ لا، بينعكس عليا انا، بيديني اراده، يعني بيقوي من ارادتي. بتعملي ايه؟ بتقولي ايه بقى لما تقرري ان يبقى عندك اراده؟ بتقولي ايه؟ لازم بقول ان انا لازم، لا I have to take an action بقى، وببتدي لازم اعمل حاجه. لازم اعمل دايت بقى بس. تنجحي؟ اه ساعات، مش بس مش كتير قوي يعني. يعني انا اساسا يعني جايبين وشك بس. انا عارف، بس انا اساسا يعني مش عارف، انا ما تفرقش معايا يعني. انا يعني ما يهمنيش يعني راي الناس ولا اي حاجه كده. لكن بيأثر ساعات في شخصيتك؟ يعني في اوقات ايه بالظبط؟ يعني ساعات كده يعني، بس ساعات لما ايه؟ لما تروح حته، لما تخرج، لما يمكن يعني مثلا يمكن لما اخرج، يمكن لو يعني لو مش قادر الاقي لبس يعني في الحجم بتاعي، حاجه كده يعني. لا، هو انا صراحه عمري ما زدت قوي على يعني اللي هو يعمل لي ديبريشن او حاجه، ولا ان ياثر على شخصيتي مع الناس خالص يعني. بس لو تخنت شويه عن العادي، عن الراندوم يعني، لا بحاول اخسهم تاني. مش موضوع. بتجيبي الاراده منين بقى؟ عايز يعني، مش هبقى حابه ان انا لو تخنت ان الناس تقعد تبيك اون مي بقى ولا حاجه، تريق عليكي؟ ولا يعني مش هبقى حابه، مش هبقى مستظرفاها يعني. بما انك بقى صرحتني قلت لي انا مش عاجبني نفسي كده، ايه اللي بتحس بيه بقى او ديب انسايد وانت وسط الناس؟ مثلا لو طالعه السلم، نازله من السلم، بتتحركي كتير، بتحسي بمجهود. لكن لو جسمك خفيف بتبقى العمليه. شكلك بتتكسف في بعض الشكل دي بترجع للبني ادم نفسه، مش لكن ما بيحطكش ان انت بتحس بنقص وسط اللي حواليك؟ لا خالص لا. يعني لما بدخن شويه بتتاثر ثقتي في نفسي. بتتعاملي مع الناس ازاي؟ بتحسي بنقص شويه؟ لا، مش بتعامل بنقص، بس انا جوايا يعني ببقى متضايقه ان انا تخنت شويه، بس باخد بالي من لبسي يعني عشان ما ابينش التخن ازاي. وبتقرري انك تغيري ده ولا؟ يعني لو مثلا ما عنديش امتحانات وكده ممكن انزل النادي واقعد اجري واحاول اعمل دايت وكده، لكن لو عندي مذاكره وكده بستنى شويه، وبعدين لا، لازم اعمل حاجه. بتحسي باكتئاب شويه ولا؟ شويه. عندك صحابك ناس تخان قوي بتحسي ان شخصياتهم مش سويه شويه دول تخنهم ده؟ لا يعني عندي صحاب تخان، بس ما بحسش ان دي مأثره فيهم معانا. يمكن دي حاجه نفسيه مأثره فيهم نفسيا، بس معانا لا. يعني قصدي تقولي ان ممكن يبقى بينهم وبين نفسهم تعبانين بس ما بيقولوش؟ ممكن اكيد، يعني هو اكيد في الاول اكيد كل واحد عنده فيرست امبريشن، بس يعني لو هو مثلا الانطباع الاول. ولو هو اتعرف عليا ولقيت فعلا شخصيته حلوه جدا، هي دي اللي بتفضل، يعني هعمل ايه بصوره مثلا. لازم الشخصيه لازم فعلا ممكن ترتبطي بواحد تخين. يعني عشان انا لو حبيته هو بيحبني وشخصيته حلوه وكل حاجه بنعملها يعني كويس، اكيد هرتبط بيه يعني. عندك صحابك او ولاد او بنات تخان قوي بتحسي ان الموضوع ده مأثر في شخصيتهم شويه؟ طبعا، يعني مثلا اكيد مثلا مش لازم ما بيعرفوش يلبسوا مثلا كل حاجه، لازم يغطوا شويه، يعني بحس ان هم يعني بيعمل لهم اكتئاب شويه. ممكن ان هم مثلا لو في اي حفله بتاع تلاقيهم مش منطلقين. يعني بالظبط، بحس ان هم شويه مكبوتين، يعني انهم مختلفين عن الناس. طبعا، عشان دلوقتي طبعا كل الناس دلوقتي بتلبس وفاشن وموضه، وكل واحد بيبقى، فده طبعا بيأثر يعني. لا، هو بيبقوا بتأثر عليهم طبعا، بس ما بتأثرش عليهم في شخصيتهم يعني او اي حاجه. بتأثر عليهم ازاي تعرف؟ يعني لو بنلعب رياضه مثلا او بنلعب كوره بتاع دي بتأثر عليه. ما يقدرش يعني بيتعب اسرع مثلا، بيريح اكتر كده، مبيبقاش مبسوط زينا يعني. مبقاش مبسوط، مبقاش منطلق زيكم. بالظبط. لا مش بيأثر، بس بتضايق. فانا دايما في الجيم، انا اصلا يعني ممكن ساعات اتخن، فلازم اخس تاني كده. هو تقريبا وانتي رفيعه بتبقي احسن صحتك. مش بتتضايقي؟ بيحصل لك ايه؟ تحسي بايه؟ عادي يعني، بتخنق شويه، بس ما برجع تاني اللي انا اتخنت وخلاص.
عمرك حاولتي ترجعي وما عرفتيش ترجعي؟ لا. بيبقى قرار يعني. بس مش سهله يعني. كنت لسه هقولك ايه رايك بقى في الناس اللي هم شايفين انها حاجه مستحيله ومش عارفين يعملوها؟ لا since ان هم اخدوا الفيرست ستيب خلاص هيكملوا. انا بقولك كده عشان تقولي لهم، عشان في ناس كتير قوي متخيله ان حياتهم انتهت بالموضوع ده. لا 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 خالص. يعني هو بيبقى قرار اكتر ولا اراده اكتر؟ لا اراده. القرار الاول وبعدين الاراده. يعني اول ما بيجي لك نفسك انك ترجعي تاكلي او هتبوظي الرجيم دلوقتي حالا بتقولي لنفسك ايه؟ بقول لا مش الاكل كل حاجه في حياتي اهم من شكلي وصحتي بس.